انا مش جاي اقول لك الف مبروك واطبل، لان بصراحه انا بلاعب اثيوبيا فمش محتاج اطبل ومحتاج اقعد اغني، ولكن اللي بيعمله الكابتن حسام حسن ده هيعرف وهيتصدم بالواقع لما يقابل منتخب بتاع كوره بجد. الكابتن حسام حسن عايش في عالم موازي تقريبا، وعايش في الزمن الجميل، مطير الباكات ومخلي صلاح وتريزيجيه ينزلوا لقلب الملعب هم اللي يطلعوا بالكوره، ومخلي مرموش وزيزو هم اللي يلعبوا بين الخطوط. ففي الحاله دي الكوره لما تتاخد منك بباص واحد بس منك، الهجمه المرتده هتكون متعبه بالنسبه لك حرفيا، لانك مش مخلي ولا لاعب تحت الكوره الا 3 لعيبه بس. فحرفيا هتشوف مشاهد مؤلمه لما تلعب فريق كبير وهيلعب في المساحات، وهتلاقي فدادين فاضيه يقدروا يجروا فيها. فانا بصراحه يعني منتظر كارثه لو لعبنا بنفس الاسلوب ده قدام الفرق الكبيره، ويا ريت بعد كل اللي بقوله لك ده قدام الفرق الصغيره اللي ما بتقدرش تستغل الحاجات ديت، ولكن حتى انت بتقدم كره ممتعه على المستوى الهجومي. انت حرفيا بتقدم حاجه غريبه جدا مش مفهومه، رغم كل الاسماء اللي موجوده في الملعب، مرموش وصلاح الدوري الانجليزي، زيزو وتريزيجيه النادي الاهلي، ومصطفى محمد دوري فرنسي، حاجه كده عظمه في الملعب. ولكن على كل الاسماء دي كلها كأن بيراميدز بيقابل غزل المحله، مفيش جديد، نفس المستوى ونفس المشاكل في الاستلام والتسلم ونفس المشاكل في الفينش والانهاء، نفس المشاكل هي كانها الدوري المصري. طب ما انت عندك كل الاسماء دي وبتقابل فرق صغيره وما بتأديش حتى لو بتكسب، بتقابل فرق كبيره برضه ما بتأديش حتى لو بتخسر. المشكله فين؟ هتقولي في المدرب، هقول لك برضه غلطان، لان منتخب مصر جاب بدل المدرب 1000 وكلهم بيلعبوا بنفس الطريقه وبنفس الريتم، لغز لغز لغز. وطبعا هتقولي احنا كسبانين ومفروض تفرح، هقول لك كده كده لازم نصعد. انت متخيل بعد كل اللي بيحصل ده وبعد المجموعه بتاعتك ومش عايز تصعد؟ ده انت تبقى وصلت يعني لقمه الالحاد الكروي. انا اتمنى بصراحه اشوف الشكل يختلف بشكل كبير جدا، واتمنى لما نوصل كاس العالم نغير شويه عن الفكر بتاعنا ونقدم كوره بقى حتى لو هنطلع، لان كده كده هنطلع.